السلام عليكم ورحمة الله. إذا نكملوا الفقرة الثانية خاصة بالأمثلة exercice d'application. دونك السؤال دائما résoudre les équations suivantes. دونك هنا x plus 5 est égal 9. إذا دائما نكتب signifie que. دونك x plus 5 est égal 9. دونك x تساوي إذا 9. إذا داك العدد زائد 5 غيتحول للطرف الثاني ديال المعادلة، غتبدلو الإشارة. هنا كان زائد غتولي هنا في الطرف الثاني ناقص. سينيفي كو إكس إيت إيكال 9 ناقص 5 اللي هي 4. نكتب ألوغ لا سوليسيون دو سيت إيكواسيون إي هنا نكتب 4. ماشي معادلة موالية. إذا المعادلات تيبقاو غاديين تيصعبو شوية، ولكن عموما راهم ساهلين، ماشي شي حاجة اللي صعيبة. إذا on a donc 3x plus 5 est égal 4x moins 1. إذا signifie que هي يعني أن. إذا دائما المعادلات تنكتب خصني نكتب هادشي، مكتبش إلا خليت المعادلة خاوية هكذا ما كتبت ديك ألوغ راه غيتنقصو لكم النقاط، ولا تعتبر السؤال أو الجواب تعتبر ناقص. إذا هنايا عندي 3x plus 5 est égal 4x moins 1. دونك شنو خصني ندير دابا هنايا؟ في المعادلة دائما المجاهيل أو لي زيكس تيكونوا الطرف الأيسر والأعداد على الطرف الأيمن. إذا لاحظوا هنايا 3x، إذا 4x خصها تحول للطرف الأول. إذا هنا كانت 4x غتولي ناقص 4x تساوي هنا ناقص 1 محولتهاش تبقى بلاصة، دونك زائد 5 غتحول هنا غتولي ناقص 5. مفهوم؟ إذا تنحول لي زيكس في الطرف الأيسر ديال المعادلة والإعداد في الطرف الأيمن، وكل عدد حولتيه تتغير الإشارة. هادشي في الجمع والطرح. أما إذا كان الضرب راه شفنا المثال هنايا. دونك signifie que donc 3x moins 4x c'est moins x moins 1 moins 5 هي moins 6. دونك هنا ملي خرج لكم شي معادلة بحال هادي ناقص x تتساوي ناقص عدد آخر ما تخليهاش بحال هكداك. إذا غنضرب هنا، إذا شفنا المعادلة بحال الميزان، ضربت هنا غنضرب هنا في ناقص 1، حتى هنا غنضرب في ناقص 1. إذا علاش ضربت هنا في ناقص 1؟ أنا مخصنيش نخلي ناقص x، خصني دائما العدد يخرجي هو x شحال تتساوي. دونك ناقص x في ناقص 1 هي x، وناقص 6 في ناقص 1 هي 6. دونك أنا عمري نخلي هنا ناقص x، دائما خصني نلقى x. شوف ألوغ la solution de cette équation est، ونكتب هنا 2.6 وما كتبش x تساوي 6. نمشي لمعادلة واحدة أخرى. دونك 4 facteur de x moins 1 est égal 2 facteur de x moins 3. دونك هنا عاوتاني هاد العملية اختاريتها لأنها فيها النشر. إذا أنا خصني ندير النشر. دونك هنا 4 fois x c'est 4x، 4 fois moins 1 il y a moins 4. Donc, 2 fois x c'est 2x. 2 fois moins 3 c'est moins 6. إذا هنا درنا عملية النشر باش تعقلوا عليها. أنا غندير هنا الأسهم. إذا ضربت 4 في x و 4 فوا ناقص 1، وضربت 2 في x وضربت 2 في ناقص 3. إذا هنا غندير عملية ديال الضرب، ندير هنا في الرمز ديالها. دونك سينيفي كو شنو قلنا قبيله؟ لي زيكس الكوتي غوش والأعداد كوتي دغوات. إذا 4x هنا ما حولتهاش غتبقى 4x. إذا موان، إذا هنا كان 2x غنحولها للطرف أدغوات غتولي موان 2x إيت إيكال دونك موان 6. موان 6 مغاديش نحولها، نخليها غتبقى بلاصة. اللي غادي تحول هي موان 4. موان 4 غتحول لكوتي دغوات غتولي
plus 4. Donc, signifie que donc 4x moins 2x, c'est 2x. Moins 6 plus 4. Donc, شكون اللي بعد على الصفر بزاف هي moins 6. غناخد لو سين ديالها الإشارة ديالها. donc 6 moins 4 هي 2. donc باقي ما ساليش. إذا عندي جوج x تساوي ناقص جوج. donc x أنا بغيتش أنايا جوج x بغيت x حاجة تساوي. donc x est égal moins 2 sur 2. إذا هنا عندي الضرب لأن هادي جوج x راه بحال كاينة جوج في x. إذا هاد جوج هنا غتولي مقسوم عليه. إذا x est égal moins 2 sur 2. donc moins 2 sur 2 est moins 1. هنا ماشي مشكل إلا خليتيو هكذا moins 2 sur 2 راه ماشي مشكل. إلا شحال لقيت أنا x est égal moins 1 alors la solution de cette équation est moins 1. نشوفوا معادلة أخرى. إذا نفس الشيء تلاحظوا هنا بأن فيها النشر. إذا تلاحظوا بأن دائما الدروس اللي فاتت ما خصنيش ننسى عليها في الرياضيات. هنا الجبر كله ديال الدورة الأولى غنستعملو في المعادلات تداخل حتى النشر. إذا هنايا غنضرب 4 في جوج إكس و 4 في 1. دونك سي 1 بلوس دونك 4 فوا 2 إكس 4 فوا 2 سي 8. ألوغ غتبقى لي 8 إكس. 4 فوا 1 سي 4. دونك هنا 8 x plus 5 signifie que donc je fais la somme. هنا فاش تكون عندي معادله بحال هكذا ما تبقاش نحول اعداد مباشره تنشوف واش كاين شي حدود متشابهه اللي نجمعها. دونك هنا كاين دو تيرم سومبلابل 1 و 4 غنسبق نخلي x هي الاولانيه. دونك 1 plus 4 c'est plus 5 est égal 8x plus 5. إذن لا ميم غاغل غنحول لي زيكس على الطرف الأيسر. إذا تولي وي إكس موان. إذا هنا نحول وي إكس هادي غتولي موان وي إكس. إذا هنا 5 هاهي نخليها يكون بليس 5 موان هاد بليس 5 لي هنا نحولها هنايا غتولي موان 5. إذا هنايا وي إكس موان وي إكس يعني 8 إكس ناقص 8 إكس. 8 ناقص 8 هي صفر. أنا نكتب هنا صفر ونكتب هنا حداها إكس. دابا تعرفوا علاش راه هي نورمالمون خصني نكتب غير صفر. أنا غنكتب صفر إكس باش نوضح لكم الحلول. إذا هنا في نظركم شنو هو العدد؟ شي عدد نضربو في صفر ويعطينا صفر. إذا فكرتو مزيان أي عدد غنضربو في صفر غيعطينا صفر. إذا هنا الحل أو مجموعة الحلول الحل ماشي بحال المعادلات اللي فاتوا. إذا هنا غتكون عندي عدة حلول أو ما لا نهاية من الحلول. إذا هنايا بحال هاد النوع فاش تخرج لكم صفر تساوي صفر أو صفر إكس تساوي صفر باش تفهموها نتوما مزيان. إذا هنا غنكتب جميع الأعداد العشرية النسبية حل لهذه المعادلة. أي عدد اختاريتيه سواء سالب أو موجب غيحقق لك المعادلة. ضربتي هنا إكس خديتها مثلا هي ناقص واحد. ناقص واحد في صفر هي صفر. ناقص ثلاثة في صفر هي صفر. واحد في صفر هي صفر. جوج في صفر هي صفر. إذا هنا أي عدد خديتيه سواء سالب أو موجب il va vérifier l'équation اللي غادي يحقق لي المعادلة. نكتب هنا alors tous les nombres نكتب décimaux relatifs sont des solutions. إذن أي عدد عشري نسبي غيحل لي هاد المعادلة هادي. صافي واضح. إذا عقلوا عليها من صفر تساوي صفر أي عدد عشري نسبي تيحل المعادلة. في المثال الموالي 6x moins 1 est égal 3 facteur de 2x plus 5. إذا هنا دائما عندي النشر. إذا نخلي 6x دونك هنا 6x ناقص واحد. إذا 3 في جوج إكس هي 6x. 3 في 5 هي 15.
دونك سينيفي كو دائما اذا نحولوا لي زيكس للطرف الايسر، الاعداد المعلومه للطرف الايمن، عدد المعلومه العدد الطرف الايمن، عدد المجهوله عدد الطرف الايسر. اذا هنا تولي عندي 6 اكس، غادي نحولها 6 اكس نحولها تولي هنا ناقص 6 اكس تساوي اذا زائد 15 ما غنحولهاش غتبقى بلاصه، ولكن غادي نحول ناقص واحد للطرف الثاني غتولي زائد واحد. اذا 6 اكس ناقص 6 اكس هي صفر، نخليو حنا صفر اكس باش نوضح لكم. اذا زائد واحد زائد 15 زائد واحد هي زائد 16. دونك هنايا اش بان لكم؟ صفر اكس تساوي 16، يعني واحد العدد نضربو في صفر ويعطينا 16. دونك اذا فكرتو هنايا راه مكاينش شي عدد غنضربو في صفر ويعطينا 16. اذا نكتب هنا الوغ cette équation n'a pas de solution. يعني هاد المعادله ما عندهاش الحل. كاين بعض المعادلات ما عندهمش الحل. اذا علاش اخترت هاد الامثله باش نوضح لكم ان ماشي جميع المعادلات عندهم حل. هاد المعادله مثال راه ما عندهاش الحل واضح. اذا بغيت يخرج لكم صفر تتساوي شي عدد سواء موجب او سالب، صفر تساوي ناقص واحد مثلا، صفر تساوي جوج، صفر تساوي ثلاثة، صفر تساوي ناقص 10. اذا هاد المعادله ما عندهاش الحل. نجو المثال الاخير ديال المعادلات. اذا هنا هذا مثال اخر بالنسبه للمستوى ديالكم. اذا x sur 2 plus 1 est égal 5 sur 4. دونك هنا ملي تشوفوا معادله في اعداد كسريه عرفوا كاين طريقه وحده هو انكم توحدوا المقامات. اذا هنا عندي 4 وعندي 2، اذا اكبر مقام موحد ممكن نختارو هو 4. اذا هنا خصني نضرب في 2 وهنا في 2. اذا هنا غنضرب في 4 وهنا نقسم على 4. اذا دابا وحدت المقام. اذا سينيفي كو غتولي 2x sur 4 plus 4 sur 4 est égal 5 sur 4. إذا فاش تنوحد المقام تنحيد هاد المقامات هادو غنخلي فقط البسط. سينيفي كو 2x plus 4 est égal 5. إذا نحول 4 للطرف الثاني 2x est égal 5. هنا كاينه 5 4 نحولها تولي moins 4. 2x est égal 5 moins 4 c'est 1. دونك هنا x est égal إذا هنا عندي الضرب. إذا قلنا العدد غادي يولي مقسوم عليه تولي 1 sur 2. بما أن تنقراو الأعداد العشرية النسبية إذا المهم ندير القسمة 1 قسمتها على 2 عطاني 0.5. ما قسمتيهاش ماشي مشكل، غير المهم العدد اللي غادي يخرج لنا غادي يكون الاعداد او الارقام ديالو ولا الفاصله اعداد محدوده. نكتب الوغ لا solution de cette équation est 0.5. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو هذا. اذا اللي ما فهم شي حاجه يخلي لي سؤال في الصفحه ديالي على الفيسبوك او كومونتير في اليوتيوب غنجاوبو ان شاء الله. السلام عليكم وحد موفق.